أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر. معانا النهاردة ميتسوبيشي لانسر وتويوتا ميكروباص وكيا سبورتاج وبعض العربيات الأخرى. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالموضوع اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان أسعار هذه العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية ميتسوبيشي لانسر بوما موديل العربية 2007. العربية فابريكا بالكامل بره وجوه ما عدا مرمى بسيطة في حرف الباء. العربية فيها جنوط أصلي، العربية مش محتاجة جنيه مصروف، المعاينة هتكون في المنصورة إن شاء الله. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية ميتسوبيشي لانسر بوما موديل العربية 2007. سعر العربية 155,000 جنيه. سعر العربية 155,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 35 11 919. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 35 11 919. العربية رقم 2 اللي معانا النهاردة هي عربية تويوتا ميكروباص هاي اس. العربية موديل 2006. العربية خليجي، العربية يوجد فيها كل مكوناتها 2012. العربية متركب لها تكييف 2012. العربية فيها تنكين سولار وشبكة و2 شاشة. العربية فيها المكنة بتاعة 2012. العربية فيها رخصة سارية لشهر 10/2020. العربية فيها كسوة داخلية وستاير العربية فابريكا بشكل كامل. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية تويوتا ميكروباص هاي اس موديل العربية 2006. سعر العربية 400,000 جنيه. سعر العربية 400,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 238 10 353. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 238 10 353. العربية رقم 3 اللي معانا النهاردة هي عربية كيا سبورتاج موديل العربية 2012. العربية فابريكا بدون جرام بويا واحد. العربية أعلى فئة. العربية فيها فوانيس زينون. العربية فيها سكرين الحماية. العربية فيها كاوتش جديد من أسبوع. العربية فيها دعامات أمامي وخلفي. العربية فيها زجاج فاميه خلفي كامل. العربية فيها كاميرا خلفية على المراقب. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية كيا سبورتاج موديل العربية 2012. سعر العربية 330,000 جنيه. سعر العربية 330,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 730 06798. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 730 06798. العربية رقم 4 اللي معانا دلوقتي عربية نيسان صاني موديل العربية 2003. العربية فيها جميع الكماليات. العربية اوتوماتيك. العربية ياباني 100%. العربية فابريكا بالكامل دواخل. العربية مرور صهاج، رخصة لمدة 2 و7 شهور. العربية حالة المكنة والفتيس 100%. العربية فيها إيرباج. العربية موفرة جدا في البنزين. العربية فيها عفشة مجددة بالكامل والقديمة موجودة. العربية فيها تكييف ثلاجة. العربية فيها صالون بحالة المصنع. العربية فيها فرش الكراسي بتاع الفابريكا بدون قطع. فرش الباب بحالة المصنع. العربية فيها 4 زجاج كهرباء. العربية فيها كمان وحدات رفع. العربية فيها مرايات كهرباء. العربية فيها سنتر لوك وإنذار بالريموت. العربية كل حاجة فيها شغالة 100%. العربية فيها بطارية في الضمان، مش محتاجة مصاريف نهائي. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية نيسان صاني موديل العربية 2003. العربية فيها جميع الكماليات اوتوماتيك. سعر العربية 125,000 جنيه. سعر العربية 125,000 جنيه.
للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 167 28 035. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 167 28 035. موضوعنا النهارده خلص، استنونا في مواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا اللايك، وكمان تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.